عشاق الشربات في ال sachet المدقلص، غير ما تتبعش هذا الفيديو، déjà مول المحل راهو recherché. Tellement الحالة grave، زدمت الشرطة والدرك في نفس الوقت. لقاو عنده كلش périmé، même الماء périmé. حليب congelé من وقت الازرق سعالي. وبلا ما ننساو حبيبنا غني على التعريف. والله غير ونسنا هذا رمضان. السؤال يقول: الماء اللي يخدموا به الشربات منين يجي؟ ما على بالناش منين، mais officiel مدقلص. جاب التيه عمرها لهنا ولا ça dépend منين جاب الماء. الماء ماء محجر bien sûr، هذا هو الماء اللي يخدم به الشربات. ايه، تسمى ما على بالناش منين، قادر يكون جابوا من الواد. راني خايف الماء تاع la cuvette، الله يحفظ ويسترنا. ديما تحصلوها في الزوالي، باش حبيتي يديروا بالماء فري. اكتشفوا باللي تاني تبيع القلب اللوز والزلابيه. الله يحفظ ويسترنا، النحل وماتوا عنده. وشو مسكينه ديك النحلة طايحة على ظهرها غطني. هيا تجيك في بالك حط القلب اللوز والحلوى وين يخبي حوايجه. حطوا مع القش تاعو مع الخماج داخل. يعاود يبيعوا. ويعاود يبيعوا للناس. راك تشوف، تسمى الشربات مخدومة بال jus تاع تقاشر. على الزوالي وين يخبي حوايجه. أما صاحب هذا المحل فقرر الفرار من المحل والتحجج بأنه ليس ملكه، محل لبيع العصائر أو ما يعرف بالشربات التي يقبل عليها المواطن في شهر رمضان. و tellement السيد دايرها كحلة، هرب مول الحانوت، هرب قلع عليهم. علاه تحبوا تزيدوا عليها؟ الزوالي راح للجامع يصلي العصر يا. مادام المصالح الامنية في انتظار التعرف على الشخص صاحب هذا النشاط، اذا كان يحوز على سجل تجاري ولا لا يحوز على سجل تجاري. هذه ما على بالناش، بصح officiel هذا ما عندوش سجل تجاري. هذا ويصدر النحل من ليبيا. شو شو كيفاش يطبع قلب اللوز، شوف. وكي سقساوه مين جا هذا القلب اللوز؟ لا لا، واجبوا la livraison انا شايفين. المهم ما تنساوش، الحلقة الجاية السيدة ويطيب السفنج بال sans plomb. هو مول العيد نروح نجوز contrôle technique على كرشي. شوف، ما تطلع ما تهبط، شوف السيد حكمه دخل الحانوت راقد، شوف شوف، وسط القريلو فرفاره في رمضان. شو الزوالي داير مخداش كراس ميديا. هنا راح يحبس راسكم واش لقاو عنده في الحانوت، تبع تبع. Tellement الحانوت مدقلص كيدير روحو مات، شوف شوف، ها شوف. شحال تحبوا تنوضوا الزوالي كي يكون راقد يا. يا نوض، تقبضوا عليك، نوض نوض. هذا هو جي سي بينكمان تاع الزلابيه. معليش، déchet، زيد زيد déchet، راه قاعد هنا، لا باه نرميه. قال له باش نرميه. هذه هي، الزوالي خاف على البيئه، ما يرميش الزيت قديم هكذا في الطبيعة. لا صح، يخمم فينا، ها ولقيتو بيش بيش. هذا لحقنا للمفيد، سيداتي وسي سادتي، هاوليك القرلو. كي لقاو القريلو، اسمع la réponse تاع مول المحل. انا فاش حيرني كي دخلها له في حب الوطن. رانا كاع جزائريين، نقيت ولا غير ال maximum. ايه، نقيت ال maximum، ولا الزلابيه تاع بوفاريك هي d'origine، لازم منها تقعد باش تخدم. لازم لها القرلو. اصبر اصبر اصبر. فهمت دوكا وشنو هو سر النجاح تاع الزلابيه عندنا؟ في كل 10 كيلو تاع عجينه يديروا فيها قريلو. هذه هي الوصفة السحريه تاع الزوالي. انا نقول القرلو. نقيت الدنيا كاع، نقيتها لهنايا le maximum، كاين واحد ولا زوج هذا نقي واش. معليش. ايه، سمعت واش كنت نسمع؟ قال له normal، قريلو ولا زوج، qu'est-ce que c'est. الزوالي ما يحبش الخسارة العمر. نقيتها لهنايا le maximum، كاين واحد ولا زوج هذا نقي واش. معليش، واحد ولا زوج. ماشي معليش، نقيت. انا فاش حيرني القريلو. الزيت القديم. هكذاك هو يقولوا شكاين، هاي الحالة نقية شخص. هذا العجين هذا. لا القرلو. والله قريلو ولا زوج. Normal. اي قريلو ولا زوج normal. والله ما تحبوا الزوالي، الزوالي يخمم فيكم يا خو، شوية بروتين وش بيكم. اللي تحصل عليها انسان. دوكا قلب عليهم اللوم، قال لهم سماكم تخسروا فيا. خويا الزوالي ما يسمعش في حقه، الظالم او مظلوم. والحكاية ما حبستش هنا، puisque جابوا له واحد ال produit من la NASA باش يرموه في العجينة تماك، يعرفوا شحال عندها هذيك العجينة، est-ce que عندها 3 ايام، 4 ايام. Finalement خرجت 2014. عجينه moins 3 ans. اعوان الرقابه، الشرطه، يعطيكم الصحة. هذه هي، ما تطلقوا حتى واحد، رانا هنا نأيدوكم. ايه، وبالكم تراطوا الحلقة الجاية. هنا خوتي راسكم راح يحبس. الزلابيه في السيلوفان يا. سبحان الله، شغل ماشي يطيبوا هنا الزلابيه، شغل pharmacie. والبراميل محميين من l'humidité. ولكن طاحوا مع عون نظافة مرحبا. حبوا يخدموا له الريري. زيد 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 زيد، علاه زيد علاه زيد المقرأة. لا لا، question نظافة يعطيهم الصحة. بنيه كي راحوا من تماك، اروح نوري لك شرقه واروح شوف شوف. إيه وشنو هي؟ إيه، وشنو هذا؟ وشنو البطحه؟ خاص فيها غير لازو صحابو هنا. شو شو شو، وين حاطين سنيوه تاع قلب اللوز؟ سقساو مول المحل، قالوا له وين ت préparer العجينة تاعك؟ Préparer ها. ما préparé تهاش هنا كاع. وين؟ في الدار. Préparer فاني في الدار وحدك. شت زوالي يجيب لك toujours حاجة نقية من الدار يا. وعليها نطلب من اعوان النظافة من الشرطة يكملوا لنا même من رمضان مع les fast-food يعني. Les fast-food عندك ما تشوف. ماشي غير les cafards، تشوف les crocodiles. عشاق ال pâtisserie وال mille-feuille و les tartes، غير جبد على هذا الفيديو، غير ما كان لا تشوف. اللي غير كيما شرا pâtisserie غير يجبد. اعوان الرقابة والدرك الوطني تشوكاو كي اي عاودوا لي تشاو تقول هي basket. Basket زرقاء، وين يحطوا الماكلة وين يحط سبردينه. الله يحفظ. يا شوف هذاك الباب الميليتي، شو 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 شجبد هنا، شكاين. هذا هو النوتيلا تاع الزوالي. اصبر اصبر اصبر، في الدخلة كان واحد ال gâteau بال chocolat واقيلا هذاك ولا غير هو. ورانا لحقنا للحظة وين عاون الرقابة مع الدرك الوطني تشوكاو كي اكتشفوا باللي اروح اروح كيف يا خويا الصباح فوق الطابله تاع وشنو هذا؟ اي سبردينا فوق الطابله تاع الطياب. والله ما تحبوا الزوالي، تعيفوا غير الزوالي. وش بيها ال basket تاعو نقية يا. هذه بلاصة تاع صباط هذه. هو خاصة حاجة على بالك والله. ما تكسرش راسك، غير الكفار اللي فيها هاوليك. شو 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 اللي يخدموا به الكاطو تاع l'anniversaire. والله شغل كتابات قدميه. يا بسم الله الرحمن الرحيم، شنو هذا؟ الدم ولا شو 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 الشيكولا في البيدو تاع la laque. اما هنا ما عرفتش est-ce que نضحك ولا نبكي، خليكم تكتشفوا واش لقاو عند هذا الانسان. هذا هو شنو هذا؟ عندك فار هنا. والله ما انتبه. اي قال له عندك فار، قال له والله ما انتبهت له. عادية كان رجلة زوالي jamais بيع طومونجي. عندك فار هنا. والله ما انتبه، والله ما انتبه. هام البقايا تاعو. تسمى هكذا حبوا يقتلونا، تسمى هذه هي. وما كاش حاجة تقتل كيما صوالح الفار. المهم عزيزي المواطن راك شت بعينك، بالك يغرك المظهر. انا فاش يعجبني الزوالي يشتكي الفيترينا يا. بصح من الداخل سبردينا. كي تنفع لك على الشيكولا تفكر هاد اللقطة. هذه قالت لهم خلاص خاوتي، هذه ماشي الهندا، حنا رانا في الجزائر. الزوالي من زمان يعشق في الافلام تاع الهنود. حبيبنا spécialité صباع القاضي. وعلى حساب واش لقاو هنا، عن قريب يروح يزور القاضي. نعتذر على هذه النظرة المزعجة، بصح هكذا مليح باش كي تجاه تاكلوا برا تخموا لها مليح. الله يحفظ ويسترنا، هذه ماشي عسيله، هذه يديروا ال vidange. شو ديري العجينة في ال sac poubelle. اي و même البيادن كيف كيف تاع ال poubelle. Sac poubelle وزيد بيدو تاع la poubelle، بيدو هذا toxique، plastique toxique، و les sacs toxiques، هذا كلشي يتقاس، كلشي يتقاس. دوك راكم فهمتوا علاش انتشر بقوة مرض السرطان في البلاد. انا دبروا ريسانكم، الزوالي يعطوا له حق الرد يا. يا صح. حاجة اللي ياكلها بنادم انا ناكلها، علاه؟ تسمى انا نوكل ولادي حاجة شابه، ولاد الناس نوكلهم حاجة ماشي شابه، حرام عليا. صح، ولادك توكلوا في الباسينه تاع القش والله اللي يغسلوا فيها القش يا اخي. هذه لا. تبلوكا، بصح اسمع la réponse. هذه لا 40 50 ولاية خدوها. ما كاينش، قلعناهم. انت شو لقاوه يطيب بالباسينات وبال sac poubelle. قال له ماشي غير انا، قال له 58 ولاية كاع يخدموا كيما هاك. هذا بيدو تاع la poubelle وال sac poubelle، وهذه عجينه ياكلوها الناس، ياكلها المواطن، ما ديرهاش في حاجة تاع poubelle. والجماعة اللي راهم يقولوا normal حنا ناكلوا ما صرالنا والو. والاعراض تجي من بعد ماشي tout de suite. صعبوا حاجة، اقسم لك بالله يا هنا غيكون لك هاني صاحبي. يكون هاني، راني شايف. قال له هنا كونك هاني. Non c'est pas comme ça. غادي نخدموا خدمتنا، نقطة الى الصفر، وين نسحقوا نسحسوك جاوبنا، ما نسحسوكش ما جاوبناش. شوف ال produit تاعك وين راح، شوف. بصح هذا نسيقوا هنا عندنا كي نكملوا. هي قال له كي نكملوا نسيقوا. الزوالي من داك تروح له la logique. Tellement السلعة مدقلصه وتمثل خطر للمواطن. جا الوقت باش يرموا الصابون فوق السلعة هكذا باش sûr ما يبيعوهاش المواطن. بالك تراطي، شوفوا واش صرا. ايه ما خلاهمش يشمعوا له السلعة. يا حوجي شو ولادك، ولكن القانون فوق الجميع، ومن الفوق تتبدل العقلية. اي والله، هاي ارمي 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 منا ولا منا، ارمي برك وش بيك. ايه زعما رميتو فوق الصابون هكذاك والزوالي قادر يبيعها. يقول لهم noix de coco. ها بالنية ما تراطيوش الحلقة القديمة، شوف باش راهم يطيبوا المصاغر، شوف شوف. المزيد في التيك توك ومنمنا ولا. ياه شاك تقول واه. منمنا. ايو على بالي بلي jamais شفت jus يهضر. انا افروي، على بالي بلي تعرفني، اديني ما راحش تندم. انا عصير بدون حافظ وبلا نكهة اصطناعيه، اديني معاك كي تذوق تفهم.